جالي الخبر ان في حد اسمه جابر صلاح جابر 16 سنه اتصاب بخرطوش، او يعني مش اتصاب، يعني اتوفى ساعتها، توفى. طبعا الاسم ثلاثي مع السن، خلاص انا اتاكدت ان هو زاد. يعني لما جيت بعد كده قصر العين هنا، خلاص اتاكدت يعني الاصابه بتاعته عباره عن خرطوش من قريب، 3 بليات في المخ، وفي اكتر من 30 بليه في الجمجمه، بليه في القلب، وفي بليه في شريان جنب القلب، وفي اكتر من 40 بليه حوالين في القفص الصدري وحوالين القلب. كلينيكيا هو متوفي. هو كان نازل معاهم، هو من 6 ابريل، جه يوم الحد، اللهم صل على النبي، امبارح نزل معاهم وجه النهارده الصبح رايح مدرسته عادي، مامته بتصحيه الساعة 8 الصبح، وخد حاجته بتاعت المدرسة ونزل. فبتقول له الناس اتصلوا بيه صحابه، قالوا له الحق في صاحبك تعبان وكده في المستشفى، ضرب يعني كده. راح يشوف صاحبه، راح مضروب هو كمان بالخرطوش. يعني ما كانش سبقنا وزميلنا في الحلقة جابر صلاح طلق نايف في الراس وفي الصدر وفي الذراع الأيمن حسب التقرير الأدائي اللي جه. للأسف ما زالت نفس عقلية الداخلية في تعمد قتل شباب الثورة وتعمد قتل المتظاهرين، والبلطجة ما زالت موجودة من قبل وزارة الداخلية. للأسف شباب كان نازل بكل غضب يعلن غضبه عشان مفيش أي حاجة اتحققت، مفيش قصاص للشهداء، مفيش تقديم حقيقي حصل، مفيش حاجة من أهداف الثورة اتحققت. كانت النتيجة إن عدد الشهداء يزيد وعدد الشهداء يرتفع. ولا هياخدوا شريطة زيادة ولا هياخد دبورة ولا هيعمل إيه يعني؟ عايزة أفهم أنا اللي ضربه ده بيضربه ليه يعني؟ ميلاده الشارد يعني والله ما كملش 17 سنة.